في هذا الفيديو غادي نوريكم الملايريه ديال يوتيوب مغاربه. تصدمتي، ولكن غتصدم اكثر الا عرفتي شكون هما هاد المغاربة ال youtubers وما بيناش فيهم وملايريه. هذا الفيديو درتو على اساس تحفيز الناس اخرين باش يعرفوا يوتيوب راه فيه الصرف وديال بصح. السلام عليكم. قبل ما نبداو الفيديو وتعرفوا شكون هما هاد المغاربة الملايريه اللي دايرين الصرف وما بيناش فيهم، ونرك معاك على واحد j'aime ونرك معاك على الجرس باش اي فيديو تحط تكون انت اول واحد يوصلك وتستافد منه. ونوض تجيب شي قهوة اولا شي دكه كتشربها وعزيزه عليك واجي تتفرج في الفيديو. جبتيها؟ نبداو على بركة الله. نبداو باول واحد اللي هو السي الخراز. هاد الخراز الخوت كما كتعرفوا هذا راه انسان ملياردير مناش من يوتيوب. كيفاش عرفتي يا نور الدين بان الخراز راه ملياردير؟ ايوا حلوا معايا عقلكم، راه كيف كيتحط فيديو بهاد الطريقة هادي ساعة ساعتين تقريبا وكيشاهدوه الناس بزاف من الاول حتى الاخر. وكما كتعرفوا نتوما الخراز اي واحد تفرج في القصة كيشتاق وكيبقى متشوق يسالي الفيديو حتى الاخر. هذاك الشيء علاش الفيديو واحد تقريبا يقدر الا تفرجتي فيه من الاول حتى الاخر وفيه ساعة اولا ساعتين يقدر يدخل فيه 30 مليون حتى 40 مليون اكثر. 30 مليون حتى 40 مليون في فيديو واحد. تصدمتي؟ ما حسدناكش السي الخراز، اللهم بارك وزيد في ذلك. حنا غير كنحفزوا الناس باش حتى هما يديروا قناة ديالهم. نزيدوا هذا السيد هذا اللي السمية ديالو فاروق، اللي كيدير مجهود كل نهار كيحط فيديو فيه 20 دقيقة 12 دقيقة كل نهار، اللي مجهود ديالو كبير من تحت عينيه يبان لكم العربون. الا شفتوا معايا الدراري كل فيديو عنده كيحط كل نهار تقريبا، الا حسبنا عدد المشاهدات في الفيديو واحد غادي نلقاو مليون جوج ديال المليون ديال الفلوس اللي كتدخل في كل فيديو، اللهم بارك. ندوزو لاسامة كوبنهاغن اللي الموجه ديالو ترتقات في ايامات كورونا. بلا ما ندويو على الفيسبوك، حنا كندويو على يوتيوب. يعني الا شفنا كل فيديو عنده تقريبا 20 دقيقة 30 دقيقة 12 دقيقة، يعني راه كل فيديو كيضرب عنده فيه واحد 4 المليون 3 المليون، يعني حتى هو حسبوه من الملايريه ديال بصح. في عام تقريبا حط فيها 100 فيديو، يعني عام تقريبا راه كاين الخير تما وما حسدنا حتى شي واحد. كما كنقولوا هذا فيديو تحفيزي والله يزيد ويكثر الخير. الياس المالكي اللي حتى شي واحد ما عارف واش كيدخل العاقه من يوتيوب. يعني شنو كيدير هذا السيد؟ القناة ديالو فيها 6 ديال الفيديوهات ولا 7 ديال الفيديوهات، ولكن هو كيستريمي، يعني كل stream كيديرو في النهار كيدخل فيه مليون جوج ديال المليون، اللهم بارك. موخيطو وعبد الجليل اصيرو اللي حتى هما كيديروا افلام قصيرة تقريبا السوايع ديالهم ساعة ساعتين، وكيقدروا يديروا الجزء الاول والجزء الثاني. يعني الا تفرجتي في الجزء الاول ضروري تفرج في الجزء الثاني. يعني حتى هادو المدخول ديالهم دايرين بحال هاد السيد اللي هو الخراز كيشدوا 30 مليون 40 مليون في الفيديو واحد. وهاد السيد اللي كيقولوا ليه الضاله وهو مازال كيقول لهم ما درت الضاله، مبروك عليك قصر. هاد السيد حتى هو راه محسوب من الملايريه، كل فيديو كيحطو مع كيجبد اللهم بارك الفلوغات حتى هو كيدخل واحد 20 مليون في الفيديو 30 مليون. وما يبانش لكم الماين كيتشيروا، راه اي واحد داير يوتيوب وكيحط ساعة ساعتين 3 سوايع نتحداه يورينا شحال كيدخل من يوتيوب. السي المقاول هاد السيد كيستاهل، عنده محتوى زوين وكيدير مجهودات واعرين في الفيديوهات ديالو. هاد المقاول حتى هو كيحط كل نهار تقريبا فيديو جوج الفيديوهات، وكل نهار كيدوي على واحد الموضوع اللي زوين، وحتى انا من المتتبعين ديالو. هاد السيد حتى هو محسوب على الملايريه، اللهم بارك وزيد. السيمو لايف معروف بانه ملايري، ولكن انا كندوي لكم من الجانب ديال يوتيوب. هاد السيد غير من يوتيوب تقدر تلقاه ملايري، ماشي تقدر تلقاه ملايري. يعني كل نهار حتى هو كيحط فيديو، وكل فيديو 3 السوايع 4 السوايع. وهاد السيد حتى هو اللي معروف في المغرب سميتو نيبا، حتى هو محسوب من الملايريه ديال يوتيوب. يعني اصلا كان في الاول كيلوح فيديوهات ساعة ديال الفلوغات ساعتين وكل شيء كيتفرج فيه. هذا حتى هو وبالضبط نكشي لكم حتى هو من الملايريه، ولكن مستحيل يبين لكم. وهذا الشيء راه غير شوية من بزاف اللي وريتكم ديال youtubers مغاربة دايرين الفلوس من يوتيوب. الا بغيتو تزيدوا تعرفوا كاع الملايريه ديال يوتيوب اللي كيدخلوا الصرف، خليو ليا الراي ديالكم في التعاليق. انا معكم في فيديو جديد مع دراري اخرين اللي مستحيل تكونوا كتعرفوهم ويقدروا يكونوا غير ولاد الدرب ديالكم. وكيف قلت لكم هذا فيديو تحفيزي لكاع اللي عنده شي concept اولا شي محتوى كيعرف ليه نقي اولا كيجتهد في شي حاجة وكيعرف ليها، يدخل يفتح قناة والله يسهل عليه، وانا متاكد غادي يدير شي حاجة. ونتلاقاو في فيديو جديد. والسلام عليكم.